ماينكرافت، ولكن انا silverfish. okay، دخلت العالم و damn يا اني صغير مرة. okay، منظوري حرفيا مرة خايس، فاتوقع راح العب بال F5. المهم طبعا هدف اللي ابغى اسويه هو اني اقتل iron golem. يا عمي شوف الشجرة، والله انها عملاقة. يا عمي شوف ال crafting table، والله انها ضخمة. ايش ذا؟ المهم خلني بس بجيب لي سيف عشان اني اقدر اقتل ال iron golem. والحين خلنا نروح لهذيك القرية اللي سبحان الله طلعت في وجهي. دقيقة، اتوقع لازم اسوي لي boat. يا عمي ايش ذا؟ كيف كذا؟ يا عمي انا قاعد اوصل ال boat، مو ال boat قاعد يوصلني. ايش ذا؟ اوه يا عمي، what، اغرق انا. ايش فايدة ال boat اذا كذا انا اللي اوصله؟ okay، اتوقع انه وصلنا. جيب ثلاث بلوكات. وين هو ال iron golem؟ وينك يا iron golem؟ iron golem، شوف ضربت villager. يلا وينك؟ تعال لي. اوه هذا هو. تعال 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 يا iron golem. سوي خوي يعني، سوي.